السلام عليكم. نزلنا عند الرغبة ديال بعض الأصدقاء. اليوم إن شاء الله نحاول نشرح لكم الطريقة اللي تستعمل في الاناليز ديال لي كونت أو لا لوديت. وهاد الطريقة شكون اللي تيستعملها؟ سوا او مومون ديال لا فيريفيكاسيون فيسكال لا قدر الله، سوا او مومون فاش كناخد واحد الدوسيي اللي هو جديد، فما يمكنش نبدا فيه دي مانيير بيت. دونك فاش فيه خصني نعرف ليستوريك ديالو، شنو هما لي كونت اللي عنده، كيفاش هذا. وهاد لا تكنيك كنستعملوها في غالب الاحيان في لي غران بواط، يعني فاش كنهضروا على شيفر دافير ديال 50 مليون درهم من الفوق. في لي بتي دوسيي دونك سي نورمال. دونك اون فوا دير واحد الطليله على البيلان سي بي سي لي غولي، اوتوماتيكمون تكون عندك اون ايدي على لا سوسيتي، على الاكتيفيتي ديالها. مي فاش كيكون عندنا واحد لو دوسي اللي هو كبير، فما يمكنش انك دغيا تفهم لا ميثود ديالو او لا كومون سا فونكسيون. دونك فهنا ضروري ان خصك دير بحال ان روبورتينغ ديال بليزيور اني. وهنا غنخدموا على واحد لوكا ديال 4 ans باش نفهموا لي كونت، شنو هما لي كونت اللي ديجا تستعملوا، اللي ما بقاوش كيتستعملوا، شنو هما لي كونت اللي طالعين اللي نازلين في لي 4 ديغنيغ زاني. دونك عاد ممكن انا ندخل على هذا لو دوسي هذا. فاول حاجه غنشوفوها دونك هنايا جو كليك عندي هاد لا بار. دونك كنحاول نصاوب دي زاستوس. دونك هنا اسيس سامبل بور اناليزي و كومباري لا بالانس ديال لي سي بي سي de plusieurs exercices. دونك هنا في الحاله اختاريت 4 ans. دونك كنعتبرو ان تابلو دو بور اللي هو منه كناخد دي زانديكاتور و en même temps c'est un reporting ديال 4 ans. alors je clique تجي هنا. دونك هذا هو لو طابلو ديالي. هادو سون دي زانفورماسيون اللي هما اوتوماتيك، يعني فقط انا خدمت بكوبي كولي. دونك ما يمكنش تزيد شي حاجه من عندك، tu prends juste لو غران ليفر اللي عندك تدير ليه كولي ديال شاك اني. دونك هنا خدمت باغ اكزومبل على 2017 18 19 20. دونك هما سون دي زانفورماسيون ريال، مي انا جي اسي دو شونجي هادوك لي سيغتان زانفورماسيون لو كونت ملتيبلي فوا واحد لوطو باش ما يخرجوش لي لي زانفورماسيون اكزاكت كيما كانوا في لا رياليتي. مي بريسك لو دوسي سي بريسك ريال افيك جوست ان بورسونتاج. الوغ هنا تيكون عندي لي زاني اللي بغيت نخدم عليهم. دونك كوبي كولي باغ اكزومبل 2017 18 19 20. هنا سي اون بالانس اللي غنشرح لكم كيفاش حطينا هاد لا بالانس هادو. هاد لي زانفورماسيون تيجيو اوتوماتيك، يعني من واحد الناحيه كندير لاناليز ديال لو كونت كان في 2017 بهذا لو مونطون، 2018 2019 2020. جو بوز لا كيسيون هنا علاش هاد لو كونت ما كانش هنا في 2020. باغ كونطخ كان عندي واحد لو كونت اللي تكريا جديد، فهنا خصنا القضيه نحيدها. سو ندير لامبيتاسيون ديال لو كونت يطلع لهنايا، ايفيتي هادوك لي موفيز امبيتاسيون لا اللي تيداروا ديال اشاك فوا تكريا ان كونت ولا ان سو كونت اللي ما عنده حتى معنى. باغ اكزومبل هنا كذلك. دونك انا اجوتي ان بور لو سو كونت، مي ما كانش تستعمل هنا وما كانش تستعمل هنا. دونك ما كانش واحد لا كونتينيتي في لي كونت، في لوتيزاسيون ديال لي كونت. بريف. دونك هنا سي لا ميثود سبارك لاين اوتوماتيكمون تعطي بلو موان حيت لا كلاس 6 افيك سيني موان. هنا عندي لي زاني. دونك لاني 2017 باغ اكزومبل من جونفي حتى لديسمبر، لاني 2019 كذلك، 2018 و 2020. هنا عندي هاد لا لين اللي هي بالزرق تتعبر على لي برودوي، لا دوزيام او ميليو كتعبر على لو بينيفيس، اي لا تخوازيام اللي هي اون روج تتعبر على لي شارج. دونك سي اون برون باغ اكزومبل لي برودوي موان لي شارج يعطينا اوتوماتيكمون هاد لا لين اللي هي لو بينيفيس. وهنا تنعرفوا ليفولوسيون. كذلك بريسك سي لو ميم غرافيك مي اون 3 دي. دونك اللي كيعطينا كذلك لي برودوي لي شارج لا سينيفيكاسيون ديالهم. وهنا سي ان ريكاب ديال لو بينيفيس، لي زانفورماسيون كيديروا اوتوماتيكمون. دونك هنا علاش كيصلح لنا هذا؟ تيصلح اننا نكومباريو 4 بالانس دونك ديال 4 ans او ميم طون نكومباريو. سي با لي كومباريزون بار اني مي بار بيريود. باغ اكزومبل انا بغيت هنايا نكومباري باغ اكزومبل بروميير تريمستر ديال جونفيي، باغ اكزومبل بروميير تريمستر 2017 مع البروميير تريمستر 2019 مع البروميير تريمستر 2018 et le premier trimestre 2020. كنشوف ليفوليسيون كيفاش كان عندي لو شيفر دافير ديالي. الو هنا لو بينيفيس تيعطيك لو بينيفيس ديال لا بيريود. دونك لو بينيفيس ديال هذيك لا بيريود كل وحده كيفاش كانت. باغ اكزومبل انا ما بغيتش 2018، بغيت نكومباريها ديريكتومون معاهم كاملين. دونك اوتوماتيكمون غنمشي هنا ل 2018 كنلقى هي اللي فيها لو بينيفيس 18 مليون درهم، حيت هي خديتها
اني كلها هي 2020 كذلك اوتوماتيكمون لي زانفورماسيون كيتشونجا. انا 2020 كانت عندي 9 مليون، دونك اوتوماتيكمون غترجع ليا ل 15 مليون دو درهم في البينيفيس اي انسي دو سويت. دونك هنايا يمكن ليا انا نخدم. دونك هنا تعطيني لي برودوي لي شارج لي بينيفيس ديال شاك بيريود سيليكسيوني، وتيكون عندي الحق اني كومباري دي بيريود ديفيرونت. يعني نقدر ناخذ باغ اكزومبل 6 موا الاخرانيين في 2017 نكومباريهم مع 6 موا الاولين في 2020 باغ اكزومبل. دونك سا ديبون لو بوزوان ديالي. دونك هذا هو لو تابلو، وكلشي فيه راه اوتوماتيك، يعني ما تحتاجش تزيد حتى معلومه. دونك كليكي فقط على لا بيريود، سيليكسيوني لا بيريود اللي بغيتي، اوتوماتيكمون راه كلشي تيتعطاك لا ميزاجور. سون دي تابلو انتراكتيف اللي كيتعطاو دي مانيير ديريكت تيخدم من الداتا اللي عندك. الوغ شنو هما لي زانفورماسيون اللي استعملنا باش يخرجنا هاد لو طابلو هذا اللي هو لي فليكسيبل اي رابيد؟ اول حاجه عندنا هنايا لو غرون ليفر. دونك جو كليك على لو غرون ليفر اي فوالا. دونك هذا هو لو غرون ليفر ديالي. الوغ انا لو غرون ليفر 2017، دونك لو غرون ليفر 2018، لو غرون ليفر ديال 2019 اي لو غرون ليفر تاع 2020 2020. الوغ الا حطينايا عندي لا دات لو كونت في لا كونتر بارتي لي بيلي ديبي الكريدي اي جي اجوتي لو سول. دونك انت ما عليك الا دير كوبي كولي لهاد لي كادر اللي عندك في لو غرون ليفر، اوتوماتيكمون لو سيستيم غيحسب ليك لو سولد اي سي تو. دونك ما يزيد حتى حاجه. ما سي لا ميم شوز بالنسبه لا بالونس. دونك جو كليك على بالونس. الوغ بالنسبه لا بالونس عندي لا بالونس ديال هنايا 2017 هنا 2018 2019 et 2020. alors ce sont des balances. غتلاحظوا معايا هاد لا ديفيرونس اللي كاينه هنايا. دونك هنا دونك هي بريسك 1 2 3 4، دونك بريسك 4 كونت اللي ما تستعملش في 2017 مي تستعملوا في دي زاني اخرين. دونك هنا كيفاش غنخرجوا ان بالونس اللي هي موحده، دونك اللي يكون فيها كاع لي كونت. وهذه هي اللي خدمنا بها هنايا باردون، هي اللي خدمنا بها هنايا. وهذه اللي نشرح لكم في الاخر كيفاش جبنا هاد لا بالونس، حيت هي دي كونت اللي كيتستعملوا في عام ويقدر ما يتستعملوش عام. مي حنا هنا خصنا نجبدوا اون ليست اللي هي اكزوستيف فيها كاع لي كونت. دونك لا بالونس كتجي حتى هي اوتوماتيك. لا بيريود هنا لي زانفورماسيون بار موا، دونك بار بيريود، دونك بار موا 4 دونك 17 18 19 20 هذول تيطلعوا اوتوماتيك. يعني سا ديبون لا دات اللي عندك هنايا في لو غرون ليفر. دونك الا جبت باغ اكزومبل لو غرون ليفر تاع 2017 غيطلعوا لي زانفورماسيون 2017. جبت لا غرون ليفر تاع 2015 باغ اكزومبل غيطلعوا لي زانفورماسيون تاع 2015 وهنا غتكون عندي 2015. يعني هادو سون دي بارامتراج اوتوماتيك، يعني ما تزيد حتى حاجه. يعني tu travailles seulement على هذا على باردون على لو غرون ليفر. دونك فقط لو غرون ليفر هو فين كتحط. دونك هو تيخدم لا دات اللي عندك كيحطها في لاني، لا دات لاني. دونك ملي شفنا لا بالانس دونك نترافاي افيك لو سي بي سي. دونك سي بي سي هنا تنحاولوا غير نقسموا لي برودوي بوحديتهم مع باردون لي شارج بوحديتهم لي برودوي. دونك 2017 2017 2018 لي شارج مع لي برودوي 2018 et la même chose بالنسبه ل 2019. دونك 2000 لي شارج ديال البرودوي. دونك هادشي دونك هادشي تا هو راه اوتوماتيك. يعني فين تخدم فقط هنا في لو غرون ليفر. دونك تحتاج فقط لو غرون ليفر كوبي كولي، من بعد اوتوماتيكمون تتصاوب لا بالونس، تتصاوب السي بي سي وتيعمر هذا. دونك اش غيبقى لكم؟ تيبقى لكم هذا. هاد لي زانفورماسيون تا هما راه اوتوماتيك، يعني تيجيو دونك ملي طابلو كروازي ديناميك تيجي لي زانفورماسيون اوتوماتيك، يعني ما تزيد حتى حاجه. لي زانفورماسيون هما اللي عندك في الكرو ليفر. دونك الحاجه الوحيده اللي غتخدم هي هذه. دونك كيفاش يمكننا نجمعوا اي ليست اكزوستيف ديال هذيك لي بالونس، مع العلم ان كل عام يقدر يكون عندنا كونت زايد كونت ناقص. دونك بارفوا هو الحاله هي اللي خلات لينا هاد لي زاجو. باغ اكزومبل هنا ما تستعملش هاد لو كونت، هاد لو سو كونت اللي 61 22 31. دونك تزاد واحد لو ان، ما كانش هنا ما كانش هنا ما كانش هنا، دونك تا كاين. دونك الطريقه جد سهله، غتمشيو فقط لهنايا البالونس. الوغ تاخذوا هاد لا بالونس هادي لو مونطون كوبيي. الوغ واقيلا نخدم معكم هذا. دونك كناخذ كوبيي كولي، تنمشي ل 2018 كذلك كوبيي، كنجي هنايا تحت منا نفسها كولي،
2019 par exemple, copier, coller, تمشي ل 2020 اي كولي هنايا. دونك اوتوماتيكمون تندير كوبي كولي كاع لي دات اللي عندي. دونك كوبي كولي هما عندي كلهما. دونك هنا نقدر نسميها بالانس. دونك بالانس هي عندي لا بالانس. انا جو كون باردون. Alors affiche les angles. Alors تنجي هنايا الدوني supprimer le doublon. Alors je clique à la supprimer le doublon pour faire l'extraction. Donc on clique à la supprimer le doublon. Donc oui, mais la balance. Donc هنا قال لي 92 فالور اون دوبل تروفي et supprimer. دونك بقات لنا 32. دونك جمع كاع داكشي اللي هو اون دوبل 92 خلينا 33. دونك هنا هي ولات لنا ان بالانس اكزوستيف. صاي. دونك لاحظتوا بان هذوك اللي كانوا بواحد لا كولور ديفيرون دونك هما هادو فقط اللي تزادوا على 2017 اللي كانت لا بروميير سيليكسيون اللي درنا لها كولي هنايا. دونك هي لا بالانس اكزوستيف ديال لي كونت كاملين. وكاع دوك لي كونت اللي هما دي بلون باغ اكزومبل كان 2017 تعاود 18 تعاود 19 تعاود 20 دونك تسيبريما. دونك هنا خدينا كاع لا بالانس اللي هي اكزوستيف. اوكي دونك سوبريمي. باوي سوبريمي. دونك هنا داكشي علاش جبنا هاد لا بالانس اكزوستيف. دونك هادي كنجيبوها من ليكستراكسيون. باردون. دونك ماسكي لو روبان. اوكي. اي دونك جيسبر ان تكون الطريقه نالت الاعجاب ديالكم و جيسبر كو جي ريبوندي لا بروبليماتيك ولا لا كيسيون ديال الاصدقاء اللي احتاجوا هذا لو طابلو هذا باش انهم تسهل عليهم العمليه في الخدمه ديالهم. دونك كيلقاو مشاكل ان في لوديت دي غروند بواط اللي كيجيروهم. دونك عنده واحد دي ميلي ديال لي زيكريتور اللي كيداروا في العام. دونك سي تري ديفيسيل انه كيفاش بغى يدير واحد لاناليز باش يفهم هذاك لو دوسي اكزاكتومون. مي تيبقى مخشي في وسط الوراق في وسط بليزيور دوني. دونك سي تري ديفيسيل. دونك افيك ليكسبيريونس كون كومبرون لي شوز. دونك انا هذا صافي لونطون وانا تنخدم به. دونك في لاناليز لوديت ميم او نيفو ديال لي فورماسيون. دونك لي افيكاس. وكاين دوطخ زاستوس مي هذا جو بونس سي كلير سي نيت. دونك يقدر ديرو ميم او نيفو ديال في لو بيرو ديالك. دونك تستعمل به كاع ميم لي بتي دوسيي. دونك دو فير دي ريبورتينغ هذا 4 باش تعرف ليفوليسيون. حيت سي تري ديفيسيل انك باش تجمع تعرف كل عام ماشي اشاك فوا رجع لو بيلون لاخر شحال درنا في لو بينيفيس ابخي واش تروبورتاج شحال. دونك هنا تعطيك كاع لي زانفورماسيون et même la possibilité de comparer des périodes différentes des années. كما قلت لكم ممكن ناخذ سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر 2017 نكومباريها مع باغ سبتمبر اكتوبر نوفمبر 2018 et مع باغ اكزومبل جانفي فيفري ماي مع جانفي فيفري ماي باغ اكزومبل. دونك ça dépend de la période Liberty, mais c'est efficace. Je ne pense pas qu'il y a un logiciel qui va te permettre de gérer les choses, de faire un filtrage avancé ou la comparaison automatique des périodes différentes. Donc نتمنى ان هذه الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. وموضوعنا في الحلقه الجايه ان شاء الله نحاولوا نطرقوا لها الموضوع اخر. نشوفوا عاوتاني خصنا نرجع نشوف لو بيزوان ديال لي زامي شنو طلبوا الاولى. وسمحوا لي على التعطال سي جوست كيسيون دو طون. وكتعرفوا سي لا بيريود فيسكال لا جيستيون ديال ان بورتفوي اللي عندي. موعدنا في الحلقه الجايه. الله يعاونكم.